تصور سي منذر كان ينجم يعيط لك في الكوبا راب هذايا وتكون موجود فيها؟ لا لا، ما كما قلت انا راهو فما فترة كهو فتها معناها من ال Coupe d'Afrique الاخرى نتاع مصر 2019، c'est bon معناها مش نقول لك اللي انت تقول برشا بالكيف في الكوره. اكيد هو كيف. الكيف تنحى تحسه؟ لا لا، مش تنحى، مش الكيف، mais يلزم زاد ما تاخوش وقتك ووقت غيرك، فهمت؟ surtout هذه équipe nationale معناها صحيح واحد ما خديتش فرصه كبيرة معناها كيما برشا جوارات، mais كيما قلت معناها ثم جوارات توا في l'équipe nationale خير مني هما اللي يستحقوا، فهمت؟ معناها ساعات توصل الفترة اللي خاطر l'équipe nationale مش كيما جمعيات، فهمت؟ معناها نتصور l'équipe nationale باش تعيط لازم تعيط للجوارات اللي تبدا حاضره، تبدا compétitive، تبدا ما نعرفش انا surtout في l'Afrique، فهمت؟ خاطر ساعات راك joueur ماركا لك ثلاثة بونتو في تونس وهم لعبوا حتى ماتش في l'Afrique كان عندها دور هذا، فهمت؟ علاه نحن ديما نمشيو للجمعيات اللي تبدا تلعب Champions League ولا كاف، ديما في l'équipe nationale تختاروا من الجوارات هذوما، فهمت؟ ان شاء الله الجوارات اللي تو في القائمة يعرفوا على شنو قادمين، و باش نقول لك يسكروا وذنهم، يظهر لي الكلام راهو كيف كيف، يعني ينجم يدخل من الوذن هذا يخرج من الوذن هذا، خاطر ما عنده ما يزيد.